اختي اليوم هذا هو الروتين المسائي. اختي درت خويا غيجي مسكين وما كاينش، كاين على الخبز ديال الدار. هو مسكين ما لا اله الا الله، ما كيبغي مسيمنات وكيبغي. ايوا درتي اختي هاد المفدوش، ما نعاودش. كنشوفوا درت جوجات، ها نتوما يا اختي شوفوا تبارك الله كي دايره. شوفوا شوفوا، كانت كتقول لي واحد البنت صاحبتي الله يذكرها بخير سميتها حفيظه، كتقول لي ويلي على بنادم، قالت لي اللي عجن العجينة ويضرب عليها تماره ويجلس يشوطها، هذيك راه ماشي مع لهذا. الحبيبات، انا عرفتي ملي كنكون نطيب في المسمن كنجلس هكا عيني على المسمن باش ما يتحرقش ليا، ما كنبغيش. ايوا اختي درت واحد الحليبه كطيب، ها هي واحد الحليبه فيها قهيوه، وهنا يا اختي واحد خضيره كتبخر، نتوما مالين الخير. ايوا وهذا هو المساء ديالنا يا اختي، هذا هو السطيح ديالنا كما كتشوفوه. ايوا ها نتوما مقيله فين طيبت، هذا البويس ديالي. ايوا ها نتوما يا اختي وها نتوما، ايوا بقاو معايا يا اختي تتشوفوا الفيديو كامل وتسمعوا ليا وتعرفوني اش باغي نقول لكم. السلام عليكم الحباب ديالنا الزوينين، السلام عليكم، سلام الله عليكم، مساء النور. اليوم يا اختي راه العشية هادي. الخوت الخواتات، انايا توحشتكم بزاف، وديما كنقول لكم ديروا ال like، ديما كنقول لكم ديروا ال partage، ديما كنقول لكم وقفوا مع هاد la chaîne اللي هي la chaîne ديالي وديالكم، اللي هي قناتي وقناتكم نتوما متتبعين الغزالين ديالنا. ديما كنقدم لكم فيها كل ما يهم المرأة المغربية، كل ما يهم المرأة المصابة بسرطان الثدي. لهذا الحبيب ديالي وشعارنا هو الوردي. لهذا الحبيب ديالي ديما كنهضر معكم وكنهضر معكم بواحد الطاقة إيجابية. علاش لا ما نكونوش حنا واحد القدوة في بزاف ديال الحوايج؟ المرأة المغربية قدرت تتحدى جميع الصعاب، علاش اختي ما نتحداوش اختي هذا المرض ونكونوا اقوياء قدامه ونكونوا نساء معطيات؟ يعني احنا نعطيو بزاف ديال الحوايج لهاد المجتمع، لهاد l'entourage اللي حنا كنعيشوا فيه. لهذا الحبوبات ديالي، انا درت هاد la chaîne باش نبقى نفيد النساء ولو غير بشوية ديال الطاقة الايجابيه، يعرفوا بان هاد المرض راه ما عمره ما قتل شي حد وما عمره ما غادي يقتل شي حد. ما كنموتوا الا بالاجل ديال الله عز وجل والا بالعمر ديالنا نهار كيتقادى. السلام عليكم، الله يجعل ربي يعطينا موتة مستورة ودينا في طرف من صحتنا. خوت الخواتات، بغيت غير نهضر معكم وتجاوبوني، بغيت غير نعرف علاش المحتوى ديال التفاهة طالع. كنتمنى منكم انتي اختي اللي كتشوفيني وانت خويا اللي كتشوفني، بغيت نعرف، بغيتكم عاد تخليو لي les commentaires زوينين بحالكم يا الناس زوينين. علاش المحتوى التفاهة طالع؟ علاش اللي كيضربوا في الاعراض ديال الناس واللي كيخرجوا بالتفاهات اللي ما كيشرفوناش حنا كمغاربه كيطلعوا، وحنا الناس اللي كنقدموا واحد المحتوى زوين، واحد المحتوى خالي من الشبهات، ما طالعش؟ ولكن الحمد لله طالعين بوجودكم، الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم لا اعتراض، اللهم لك الحمد. لهذا اليوم يا اختي صوبت واحد المسيمنات ثم مالي الخير، ها هما كما كتشوفوا يا اختي. نوضي يا اختي تحزمي يا اختي وديري هاد المسمن الغرباوي. ها انت يا اختي شوفي شوفي يا اختي، شوفي واحد المسمن وغزال. كما كنقول لكم انا ما كنعرفش يا اختي نصور، ولكن يا اختي مرحبا بكم يا اختي، مرحبا والف مرحبا، مرحبا بكم الحباب ديالنا الزوينين. لهذا الحبيب ديالي كنتمنى منكم تعاونونا وتبارطاجيو هاد la chaîne، يشوفوها بزاف الناس، يشوفوا بزاف الناس هاد المراة مسكينه شحال تعذبت في هاد الحياة ديالها. ايوا الحبيب ديالنا كما شفتوا، مرحبا بكم اختي تاكلوا مسيمنات. ما نعاودش لكم شي حاجة extraordinaire. المهم اختي راني المهم كنبغي نهضر معكم بالفرنساويه ولكن ما عرفتش. لهذا الحبيب ديالي مرة مرة كنبقى نقول لكم شي كلمات، المهم بلا ما نقول لكم خبر في راسكم. لهذا الحبيب ديالنا شنو نقول لكم، كنحط الفيديوهات وما كيطلعوش، ما عرفتش علاش والله. بغيت غير شي واحد فحال هكا كيتفرج في هاد la chaîne يقول لي، انا راه كنتعاود معاكم كنسولكم، بغيت شي واحد يدعمني، شي واحد يعاونني، والو ما كاينش. اللي كتمشي عندو كتقول ليه دعمني كيقول لك دنيره. وانا اختي انا نقول لكم، انا بعدا نقول لكم واحد الحاجه، انا كون عندي فلوس ما نديرش كاع هاد la chaîne. اي انا درت هاد la chaîne باش بزاف الناس يتقووا على هاد الابتلاء، ولكن واختي توقدوا معنا الخلوة المراكشيه، توقدوا معنا شويه، توقدوا معنا اختي ونوضوا تهزموا معانا. ويلا صاحبتي. نحط لكم روتينات زوينين ما تفرجوش فيهم، نخرجوا نضاربوا معكم ما تفرجوش فيهم. ما عرفتش والله ما عرفتش. المهم قولوا لي شي محتوى نتوما عاجبكم، قولوا لي اختي نقدموا لكم. اوا sinon راه غنولي اختي ما عرفت شنو، sinon اختي راه لا اله الا الله محمد رسول الله. انا اختي راه بخي ضرني، بخي عرفتي شنو بخي؟ مخي ضرني. بغيت نشارك معكم وصفات والله العظيم. المهم اللي عجبها اللون ديال شعري، ها نتوما كما كتشوفوا اللون ديال شعري، اللي عجبها هاد اللون يا اختي، هاد اللون يا اختي كنصاوبو غير في الدار. واحد المحتوى رائع، ندير لكم الوصفات الا عجبوكم نمشيو فيهم، ما عجبوكمش اختي بقاو في الروتينات ديالنا. المهم اللي عجبها هاد اللون تقولوا لي يا اختي ندير لكم هاد الوصفة، واحد الوصفة رائعة، واللون كما كتشوفوا رائع، والحمد لله بدات واحد النتيجة، بدا كيعمر شي شوية، ما بقاش لي هذا البنات، ما بقيتش كاع كنبغي ندير ليه الزيف، كندير الزيف بحال كنت خارجه والله العظيم. هانتوما كما كتشوفوا راه كلشي في ال rose، سبحان الله العظيم، داكشي automatiquement. واحد السروال يلاه شريته، هانتوما يا اختي غزيول يا البنات، ما نعاودش لكم يا البنات، واحد السريول فن يا البنات. ايوا هانتوما يا الخواتات يا الحيالات يا البنات يا الصغارات يا الشارفات، ما عرفتش راسي مع من كنهضر. المهم الميمات ديالي، الصحابات ديالي، الخواتات ديالي الفنات، انا كنبغي نضحك معكم ونجمع معاكم، ولكن ما لقيتش معامن. بغيت راه كنعاود ليكم وكنقول لكم شنو ضارني وما لقيتكمش اختي توقفوا معايا. فينكم يا المغربيات الحرات يا اللي ضربوكم القنوت؟ ماشي ضربوكم القنوت بان بواحد المعنى، ضربوكم القنوت بالمرض وبالمشاكل، وضربوكم ضربتكم التلافه الكحله بالهم الكحل. راه انا كذلك ومثال، راه المشاكل اللي كنعيش وتمارة اللي كنعيش والهم اللي عشت، راه لا اله الا الله. علاش انا مني جاني السرطان ما دا مني ما جاب؟ عرفتي علاش؟ لحقيتاش تقويت على مشاكل كبار من السرطان، بما فيهم الفقر، بما فيهم الحرمان ديال الوالدين، بما فيهم تفرقت على والدي وانا صغيرة، مشيت كنخدم في كازا. لهذا هادشي علاش كنبغيكم تحاوروا معايا وتسولوني وتعرفوا مشاكلي اللي كنعيش. لهذا الحبوبات ديالي انا ديما كنبغي نتعاود معاكم، ولكن راه لا جيت نعاود لكم راه نعاود لكم الايام والليالي كما كيقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله. راه لا جيت نعاودو لكم راه يتحصى ما يتم، يتحصى ما يتم، يتحرق ما يتم، داكشي وداكشي والطقطق وداكشي. ولكن الحمد لله بالروح الايجابية وبالعزيمه وبرضات والدي الله يرحمهم ورضات الله عز وجل ورضاتكم نتوما يا المتتبعين ديالي الزوينين، كنقدر نتغلب على بزاف ديال الصعاب. لهذا الحبيب ديالي هذا هو الروتين ديالي اليوم والله العظيم. شوفوا البنات الحوايج الصابون فين باقيين ملاوحين، ما قديت كاع نصبنهم. شفتوا البنات قولوا لي على سلامتك. عرفتوا البنات الزربيه عام هذه ما سرحتهاش من العام اللي فات، من شهر 10 العام اللي فات، والله ما نكذب عليكم، من شهر 10 العام اللي فات ما سرحت الزربيه، يلاه سرحتها دابا. عرفتوا كتجيني ثقيلة. كانت واحد المراة الله يذكرها بخير هي اللي عاونتني تصبنتها، وبقات تما في البيت الفوقاني اللي كنشاركو معاكم تما، كتبقات حتى جا رمضان، جا العيد الصغير، جا العيد الكبير، جا عاشوره. المهم الصيف كامل، اليوم نهبطها غدا نهبطها، اليوم نهبطها غدا نهبطها، حتى البارحة هبطتها، عاوني دريس خويا وهبطتها وفرشتها. قولوا لي يا اختي على سلامتي. ايوا الحبيب ديالي شوفوا يا اختي الروتين ديال هاد المسيمنات، وشوفوا يا اختي وشوفوا حياة لعلي. واللي عجبها يا اختي اللون تقولها لي يا اختي، هاد اللون اللي هو هاد اللون يا اختي، هاد اللون اللي هو هاد اللون يا اختي، اللي هو هاد اللون يا اختي اللي غيعجبك وغديريه وغيقوالك الشعر ديالك معاه. وتابعوا الفيديو تاع الاخر وشوفوا يا اختي المسيمنات ديالنا. ها هي اختي الحليبه فاضت نتوما للخير. عرفتوا البنات باش كتجيك ديك القهوة معطره مقطره، يا ربي مقطره، ماشي معطره مقطره، كديري القهوة في الحليب.